السلام عليكم يا ابو جاد. هلا وعليك السلام، حي الله عبد الغالي، مرحبا. حيا من قلب. عندنا بعض الزباين هنا في مركز جدة بالتحديد يعني كان بيغير زيت معدني وبعدين حوله لتخليقي. طلع عنده صوت. ايه السبب؟ اول شيء نقول اذكروا الله وصلوا على حبيبنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه. عندنا هنا الشباب كثير يجهل مواضيع الزيت. ما هو الزيت المعدني وما هو الزيت التخليقي؟ المعدني دائما شاب يسبب رواسب لانه غير مصنع. يمكن النقطة هذه، الزيت غير مصنع، وايضا يفتقد لكثير من الاضافات اللي تحسن الزيت. فبعد بعد ما يحط الزيت يصير عنده خلال السنوات اللي مضت 5 سنوات ولا 4 سنوات او 3 سنوات يصير عنده ترسبات. طبعا الزيت المعدني ما في ماده اللي هي يسموها المنظفات والمشتتات، او مرات تكون جدا قليله او تكون غير معدومه. في الغالب في المعدن تكون معدومه غير موجوده لانها غاليه. بعدين يروح يحول لي على تخليقي. التخليقي فيه اللي هي المواد المنظفه والمواد المزيله والمواد المشتته، فتبدا هي عملها الدقيق والصحيح يا عبده. تمام. فتجمع لك كل الاوساخ والرواسب تنزلها لك وين؟ على فلتر الزيت وعلى الشغال. فتبدا عنده يا يتسكر يا يصير عنده خلل. يفضل يستخدم معدني اذا حاب يغير نوعيه الزيت. شوف، اول ما يبدا يغسل المحرك، شوف، يفك وش غطا البلور، يفك الصدر، يفك الكارتير، يتاكد منه بعدين يغير. طبعا عشان كذا كثير من اللي عنده معدن جانا سواء كان في الرياض قديما او الدمام، شفناه في الباحه وفي الطايف، وحاليا ما شاء الله تبارك الله في جده. طبعا لقينا كثير جانا عنده نفس المشكله. ليش؟ وبعضهم يغير من نوع لنوع، يعني اي نوع لقاه في البنشر مسافر، خاصه الصيفيه هذه احنا في جده. كثير عندهم نوعيه اي زيت. انا مسافر احط اي زيت، احط اي شركه. في شركات هنا تجاريه يعني قيمه العلبه 17 ريال 19 ريال. شوف الزيت حقها اقل ما يقال عليه عادي جدا جدا. شوف، ولا في المواد المضافه العالميه اللي فعلا تفيدك انت يا سيدي. كمان تقدر تحافظ على محرك سيارتك. الان بقدر المستطاع تحاول تقلل اعطال السياره عشان ايضا ميزانيه مخروبه. توفيق لكم. توهم النقطة هذه يا شباب، الله يرضى عليكم. في امان الله، اخوكم ابو شهاب. الله يجزاك الخير. حياك الله يا عسى.